سبحانه وتعالى عما يصفون بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل لا تدركه الأبصار الخبير لا تدركه الأبصار وهو صدق الله.